نحييكم أعزائي المشاهدين ونقدم لكم من أخبارنا السياسية اليوم. 20 منظمة تطالب أمريكا بدعم متظاهري إيران. وفاة 15 مهاجرا على يد مهربين في ليبيا. واشنطن طلبات إيران التي لا تنتهي وراء فشل إحياء اتفاق النووي. تقرير مسؤولون أمريكيون تفاجأوا من تصريحات بايدن النووية. إعلان سياسي مرتقب اليوم بالسودان ولجنة المواثيق تستبقه بالرفض. البرلمان العربي يدين رفض الحوثي تمديد وتوسيع الهدنة في اليمن. الرئيس العراقي يدعو الجميع إلى حوار جاد تشترك فيه القوى الأساسية. نفوق 36 ألف طائر. تفشي أنفلونزا الطيور داخل مزرعة بالجزائر. انتهت عناوين أخبارنا اليوم ونلقاكم في نشرة أخرى.